مرحبا أعزائي المشاهدين من المحيط إلى الخليج في برنامجكم عرب شو. هذه الحلقة سوف نخصصها للمدينة المصرية لصناعة السيارات، وهي مدينة استثنائية للغاية والأول من نوعها في منطقة الشرق الأوسط. وهذه المدينة تأتي ضمن الرؤية العامة للدولة المصرية لتوطين صناعة السيارات، ولقد كنت قد خصصت حلقة سابقة عن صناعة السيارات الكهربائية المصرية، والتي بإذن الله سترى النور في القريب العاجل، وهي سيارة مصرية خالصة بالشراكة مع الدولة الصينية، وسيتم إنتاجها من داخل التراب المصري، وأدعوكم لمشاهدتها، فهي تعطيكم فكرة عن التقدم المصري في مجال صناعة السيارات الكهربائية. وبناء على ما سبق ذكره يتجلى لنا أن الدولة المصرية لديها اهتمام جد طيب بمسألة صناعة السيارات، لذلك نجدها منذ سنة 2017 وضعت العديد من الخطط الاستراتيجية والطموحة لتوطين صناعة السيارات، ومن أحد ركائز هذه الرؤية هي هذه المدينة لصناعة السيارات الكهربائية. وفي الحقيقة الدولة المصرية لديها ماض عريق في هذه الصناعة منذ الستينات، ومنذ أن كانت شركة نصر هي التي تنتج السيارات، وكانت تتبوأ مكانة جد مهمة في السوق الداخلية والعالمية. وللأسف أهملت الدولة المصرية هذه الصناعة في العقود الفارطة، ولكن بدأت تعود إليها من جديد. ولا يخفى عليكم أعزائي المشاهدين وخصوصا المصريين منكم أن أسعار السيارات داخل الدولة المصرية تعتبر من الأغلى في العالم، خصوصا وأنه لو كنت عزيزي المشاهد تسكن أو تعمل في دول الخليج أو دول الأوروبية وأردت أن تأتي بسيارتك إلى الدولة المصرية، فإنه على أقل تقدير سوف تدفع أداءات أو جمارك تقدر ب200,000 جنيه، وهذا رقم مرتفع للغاية. وبالتالي هذا ينعكس على أسعار السيارات وينعكس على تدهور المقدرة الشرائية للدولة المصرية، ويؤثر على أسعار المواصلات وما إلى ذلك، وهذا يسبب حركة سلبية داخل الاقتصاد المصري عموما. وأنا لن أعزل الارتفاع إلى الأسباب الخارجية مثل الأزمة الأوكرانية أو نقص بعض قطاع الغيار مثل أشباه الموصلات أو الأزمة العالمية لإنتاج السيارات وما إلى ذلك، بل سوف أتخصص في المشاكل الداخلية للدولة المصرية، والتي بإذن الله سوف تتغلب عليها الدولة المصرية مشكلة تلو الأخرى، والتي سوف أشرحها لكم في هذه الحلقة. وبإذن الله ستكون الدولة المصرية في السنوات القليلة القادمة قد تغلبت على كل هذه المشاكل، لأنها تسير بخطى ثابتة على القضاء عن هذه المشاكل، وبإذن الله سوف ينعكس هذا في المستقبل القريب عن أسعار السيارات داخل الدولة المصرية. وبناء عليه يمكن لنا التساؤل: ما هي هذه المشاكل الداخلية للدولة المصرية في قطاع السيارات؟ وما هي أهم الخصائص أو المميزات لهذه المدينة الجديدة لصناعة السيارات المصرية؟ كذلك ما هي الحوافز التي تقدمها الدولة المصرية لتوطين مثل هذه الصناعات وتحفيز المستثمرين على الانتصاب داخل الدولة المصرية؟ كل هذا وأكثر سوف أجيب عنه في هذه الحلقة، وهنالك العديد من المفاجآت التي سوف تعرفونها من خلال متابعتكم هذه الحلقة الفريدة. وأنطلق معكم بعد هذا الانترو. وأنطلق معكم بالمشاكل الداخلية للدولة المصرية في مسألة قطاع السيارات. فيكفي أن أذكر لكم أعزائي المشاهدين أن الدولة المصرية استوردت في السنة الفارطة ما مقداره 3.5 مليار دولار من السيارات، وهذا رقم مهم ومرتفع للغاية. يكبد الدولة المصرية العديد من الخسائر على مستوى العملة الوطنية وعلى مستوى احتياطها من الدولارات، خصوصا وأن هذا الرقم
رقم مرجح للارتفاع بعد 10 سنوات ليبلغ 8 مليار دولار، وهذا أكيد سوف يؤثر على الاحتياط الدولاري للدولة المصرية. وحتى تعلموا أهمية الاحتياط الدولاري، فالدولة المصرية تشتري المواد الأساسية مثل القمح والعديد من المنتوجات الأخرى بالدولار، وإذا لم يكن لديها الاحتياط الكافي من الدولارات فإنها سوف تجد العديد من المشاكل في شراء هذه المواد الأساسية، وبالتالي الاحتياط النقدي للعملة الصعبة للدولة المصرية مهم جدا جدا. وبالتالي حينما تضيعه الدولة المصرية في شراء السيارات فإن هذا يؤثر سلبا على قدرة الجنيه وسوف يضعفه أكثر فأكثر، خصوصا وأن المستثمرين حينما يشترون السيارات من البلدان الأجنبية يدفعون لهم بالدولار، وهذا يزيد في تدهور قيمة الجنيه. ولكن بإذن الله سوف نتجاوز هذه المشكلة فيما بعد، وسوف أعطيكم الطريقة التي يمكن أن نتجاوز بها هذه المشكلة، وستكون يعني طريقة جذرية. وأنا حقيقة أحب مثل هذه السياسات التي تقوم بها الدولة المصرية. ولكن دعونا الآن أكمل معكم في مستوى الضغوط الداخلية للدولة المصرية. كذلك هذا القطاع الحيوي يوفر للدولة المصرية مليارات الدولارات من الضرائب، وهذا ما يشجع الدولة على رفع هذه الضرائب لأنها تحتاج العديد من المبالغ المالية لإنعاش الميزانية. بالإضافة إلى هذا فإن الدولة المصرية حينما تستورد السيارات والحافلات وما إلى ذلك من المعدات فإنها تكون في حالة تبعية لتلك الدول التي تصدر لها هذه المنتجات، وبالتالي الدولة المصرية حينما تصبح منتجا لها من خلال هذا المشروع الطموح فإنها تقضي على هذه التبعية. وبناء عليه يتجلى لنا أن الدولة المصرية مشاكلها الداخلية مرتهنة بمسائل تتعلق بالسيادة، مسائل تتعلق بالعملة والاحتياط وما إلى ذلك، ومسائل أخرى تقنية فنية يطول شرحها ولم أشأ أن أخوض فيها. ولكن هذا المشروع، ركزوا معي أعزائي المشاهدين، سوف يوفر آلاف فرص العمل. وفي الحقيقة الدولة المصرية لديها العديد من المصانع لتجميع وتركيب السيارات خاصة من نوع تويوتا اليابانية ونيسان، إلا أنه يجب أن نفرق بين مصانع التجميع والتركيب ومصانع التصنيع، لأن التجميع والتركيب يعني تأتيك السيارة مفككة، يعني يأتيك المحرك بشكل منفرد، وتأتيك مثلا عجلات السيارة بشكل منفرد، ويأتيك كرسي ومقود السيارة وتقوم بتركيبهم في مصنع معين. ولكن التصنيع يقتضي أن تصنع تلك القطاع داخل الدولة ويتم تجميعها وتركيبها داخل تلك الدولة، وهذا يوفر مناصب شغل أكثر ويوفر مداخيل أكثر ويوفر السيادة التي تحدثنا عنها قبل قليل. وتقوم الدولة المصرية الآن بتجميع وتركيب 75 ألف سيارة في السنة، بينما حاجياتها في السنة الفارطة مثلا تمثلت في 290 ألف سيارة قد تم شراؤها داخل الدولة المصرية. يعني ما تقوم به الدولة المصرية في تجميع وتركيب السيارات لا يلبي حاجيات السوق الداخلي. والدولة المصرية من خلال هذه المدينة تطمح لإنتاج 500 ألف سيارة مصرية، وبالتالي إنتاج نصف مليون سيارة سنويا سيكون له العديد من التداعيات. أول هذه التداعيات أن هذه المصانع سوف تلبي حاجيات السوق الداخلية، يعني لن نضطر للاستيراد، وبالتالي لن نضطر لدفع بالدولار وسوف نحتفظ بالعملة الأجنبية. وحينما نلبي احتياجاتنا الداخلية سوف نصدر للدول الشقيقة والصديقة وسوف نبيع بالدولار، وبالتالي سوف تتدفق الأموال بالعملة الصعبة للدولة المصرية، وهذا سوف يساهم في رفع قيمة الجنيه وكذلك في رفع احتياطات الدولة المصرية من العملة الأجنبية. وبالتالي هذا القطاع سيتحول من قطاع يهدر العملة الصعبة إلى قطاع يدر العملة الصعبة للدولة المصرية، وفي هذا كذلك تحقيق للسيادة المصرية. وأنا دائما أربط الصناعات والعملة وما إلى ذلك بالسيادة، لأنها هي مقومات السيادة الفعلية لكل دولة في العالم، لأنه من لا ينتج غذاءه ومن
من لا ينتج دواءه ومن لا ينتج لباسه وصناعاته ومركباته وما إلى ذلك سيكون في حالة تبعية للدول أو الجهات التي يستورد منها، وبالتالي سيكون قراره السياسي مرتهنا بتلك الأطراف ولن يحقق الحرية والسيادة الحقيقية على أرضه ودولته، لأنه سيكون دائما في حالة تبعية إلى تلك الجهات. وبناء على ما سبق ذكره يمكن الآن أن نمر إلى أحد أبرز فقرات هذه الحلقة، وهو ما هي خصائص هذه المدينة الصناعية الجديدة للدولة المصرية وتمركزها ومساحتها ومتى سوف تنطلق في إنتاج السيارات وما هي أعداد تلك السيارات وما إلى ذلك. فبالنسبة إلى تموقع هذه المدينة فإنها ستكون في المنطقة الصناعية شرقي مدينة بورسعيد، وستكون في شمال شبه جزيرة سيناء، وستكون مساحتها 1,000,000 متر مربع، وهذا ليس بالرقم الهين. وستضم 3 مصانع رئيسية تنتج 240 ألف سيارة سنويا، وسوف ينطلق هذا المصنع في مرحلته الأولى في سنة 2024 بطاقة إنتاجية تقدر ب75 ألف سيارة، وهذا الرقم يمثل 3 أضعاف ما تنتجه الدولة المصرية اليوم من السيارات. وهذا يطرح الآن لدينا العديد من التساؤل: كيف تمكنت الدولة المصرية من جلب هكذا مستثمرين وتوطين مثل هذه الصناعات؟ ما هو الإطار القانوني الذي وضعته والحوافز التي شجعت كبار المنتجين والمستثمرين في هذا المجال للقدوم إلى مصر والشراكة مع الدولة المصرية؟ وأنطلق معكم بالحوافز القانونية التي وضعتها الدولة المصرية لجلب هكذا نوع من الصناعات. أبرزها هي إلغاء الأداءات أو الجمارك عن كل مصنع ينتج قطاع السيارات ويصدرها خارج الدولة المصرية، لأنها تعلم أن في التصدير دائما جلب للعملة الصعبة للدولة المصرية، وهذا يحسن من قيمة الجنيه ويطور الاقتصاد المصري. ثاني مسألة: تقديم حوافز مالية للشركات التي ستنتج السيارات من داخل الدولة المصرية، مثلا حوافز مالية تقديم 50 ألف جنيه مصري لكل سيارة يتم إنتاجها داخل التراب المصري، والتي سوف تعمل بالكهرباء أو بالغاز الطبيعي، وسوف يتم ترويج لها داخل السوق المصري. وهنا الدولة المصرية تريد أن تجلب كبار المصنعين، لأن هذه فرصة واعدة حقيقة لكل من يشتغل في مثل هذه الصناعات. وبناء على ما سبق ذكره يتجلى لنا أن الدولة المصرية حينما تقوم بهذه التحفيزات سواء المالية أو القانونية أو يعني حوافز من شكل آخر، مثلا توفير الأراضي للمصانع وتكون بشكل مجاني، أو التسهيلات الإدارية لبناء هكذا نوع من المصانع، أو تقديم الخبرات المصرية لمعاونة أو لتبادل الخبرات مع هذه الشركات أو ما إلى ذلك. كل هذه الحوافز المباشرة والغير مباشرة تلعب دورا محوريا في جلب هذه الشركات للدولة المصرية. كذلك الدولة المصرية لديها استراتيجية أخرى لتوطين هذه الصناعات عبر جلب الشركات التي تنتج قطاع الغيار داخل الدولة المصرية، وتشجيع باعثي الشركات وباعثي المشاريع المصريين وغيرهم للانتصاب في الدولة المصرية. ومن أبرز ثمار هذه التشجيعات هي أن الدولة المصرية مثلا أصبحت تنتج الإطارات بكافة أنواعها، وأنا أقصد هنا إطارات السيارات، إطارات الحافلات، الجرارات وما إلى ذلك، من داخل التراب المصري. وبالتالي من سوف يأتي بأمواله ويستثمر في الدولة المصرية ويصنع سيارته سوف يجلب القطاع التي يتم إنتاجها من داخل الدولة المصرية، لأنها لن يكون عليها ضرائب مثل القطاع الغيار الأخرى التي تأتي من الخارج. وبالتالي هنا ستكون الميزة التنافسية الأفضل للشركات التي تعمل في هذا القطاع. كذلك هذا القطاع سوف يشغل آلاف ولما لا حتى مئات الآلاف من المصريين، وسوف يجعل المصريين خبراء في هذه القطاعات، والمصريين حقيقة لا ينقصهم أي شيء لأن يتفردوا بهذا القطاع ويكونوا رقم 1 في قارة أفريقيا وفي الشرق الأوسط. ولكن الآن رقم 1 يجب أن نؤكد هي المغرب. وفي الحقيقة يوجد العديد من الآفاق
للتعاون المصرية المغربية وتبادل الخبرات في هذا القطاع، لأن الدولة المغربية قامت بخطوات عملاقة في هذا المجال وأنتجت في السنة الفارطة أكثر من 700 ألف سيارة من داخل المغرب. ولما لا نجد تعاون مشترك بين مصر والمغرب في هذا القطاع، مثل ما خصصت حلقة سابقة لصناعة الطائرات في الدولة المصرية والدولة المغربية، لأن هاتين الدولتين تقومان تقدم ملحوظ في قطاع الصناعة. كذلك الدولة المصرية تفاهمت مع الشركة اليابانية يازاكي لصناعة الضفائر وأسلاك الكهرباء السيارات لبناء أكبر مصنع في العالم داخل محافظة الفيوم على مساحة 60 ألف متر مربع. وكذلك يوجد مصانع أخرى في الدولة المصرية لتحويل السيارات التي تعمل بالوقود وما إلى ذلك إلى سيارات تعمل بالغاز الطبيعي، خصوصا بعد الاكتشافات الغازية التي تحصلت عليها الدولة المصرية. وبالإضافة إلى ما سبق ذكره، يجب أن أؤكد على جزئية مهمة للغاية، أن الدولة المصرية هي الدولة الوحيدة في قارة إفريقيا وفي الشرق الأوسط التي تجلب تكنولوجيا CNC، والتي بفضلها سوف تتم صناعة كل معدات المصانع، سواء مصانع النسيج، مصانع السيارات، أي نوع من المصانع سوف يتم صناعته بفضل هذه التكنولوجيا الألمانية. وبالتالي الدولة المصرية ستكون في موقع متقدم عن كل منافسيها في المستقبل، خصوصا وأن هذا المصنع لوحده سيكلف 250 مليون دولار، يعني تقريبا ربع مليار دولار لوحده. وهذا المصنع سيكون يعني من أحد أبرز البوابات للدولة المصرية لاقتحام كافة مجال التصنيع، وبإذن الله سيرى النور هذا المصنع في السنة القادمة. ولا ننسى كذلك أعزائي المشاهدين أن المدينة الصناعية لصناعة السيارات والتي تسمى بإيباس، هذه المدينة هي قرب قناة السويس، وبالتالي ستكون قريبة من كل الباخرات التي ستنتقل إلى كافة أرجاء العالم، وهنا سوف تساعدها هذه الجزئية على تصدير منتجاتها، خصوصا وأن مثلا ميناء بورسعيد يعتبر من أكبر الموانئ في مصر وفي قارة إفريقيا بأسرها، وهذا سيكون له تداعيات جد طيبة على نماء هذه الصناعة داخل الدولة المصرية. أرجو أن أكون قد وفقت في نقل المعلومة. لا تنسوا أعزائي المشاهدين الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس حتى يأتيكم كل ما هو جديد. أراكم يوم الخميس على الساعة 5 بعد الزوال بتوقيت القاهرة.